السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. اليوم سنتحدث عن ما قالته آلاء بشأن المواصلات في مصر، وسنقوم بالتعليق على ما استخدمته من كلمات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 84 وتحديدا في السطر الرابع، حيث تقول آلاء: ولكن أشهرها وأقدمها وأكثرها عراقة هو الترام. وكلمة عراقة تعني أصالة، وغالبا ما نستخدمها للإشارة إلى مكان أو شيء ما له تاريخ قديم وبه أصالة. نقول مثلا أن مصر هي ذات عراقة، أي أن لها تاريخ طويل وأن بها أصالة. هذا المكان ذا عراقة، أي له تاريخ طويل، تاريخ قديم وله أصالة. ذات عراقة أو ذا عراقة. بعد ذلك في السطر السادس تقول آلاء: لأنها تنقسم إلى عربة عائلات وعربة رجال وعربة سيدات. وهنا تستخدم آلاء كلمة أو فعل ينقسم، وعند استخدام الفعل ينقسم تستخدم معه كلمة إلى أو حرف الجر إلى. هذا المكان ينقسم إلى 3 أجزاء، هذا الكتاب ينقسم إلى 3 أقسام، وهكذا ينقسم إلى. بعد ذلك ننتقل إلى السطر السابع، حيث تقول آلاء: فمثلا عندما كنت صغيرة كنت أركب الترام في البداية. وهنا نود الإشارة إلى صيغة نحوية نستخدمها عند الإشارة إلى فعل كنا نفعله في الماضي ولن نعد نفعله الآن. فمثلا تقول: عندما كنت صغيرة كنت أركب الترام. هنا تستخدم آلاء الفعل كان، وبعد الفعل كان تستخدم الفعل المضارع. عندما كنت صغير كنت أركب الدراجة، وهذا يعني أنني لم أعد أركب الدراجة. فيمكنك أن تستخدم الفعل كان، وبعد الفعل كان تستخدم الفعل المضارع لتشير إلى شيء كنت تفعله في الماضي ولن تعد تفعله بعد. فإذا قلت مثلا أنك ركبت الترام أو أنك تركب الترام، عندما تقول ركبت الترام هذا حدث في الماضي، عندما تقول تركب الترام فهذا حدث في الحاضر أنت تفعله كل يوم. ولكن كنت تركب الترام هذا يعني أنك كنت تفعله في الماضي ولن تعد تفعله بعد. أنا كنت أمارس الرياضة في صغري، وهذا يعني أنني لا أمارس الرياضة الآن، وهكذا. في نهاية هذه الجملة تقول آلاء كذلك للتأكيد على أن هذا كان في حدث في الماضي، تقول في البداية. وهذه عبارة يمكنك استخدامها للإشارة إلى شيء كنت تفعله في بداية الأمر. يمكنك أن تقول في البداية أو في بداية الأمر، كلاهما صحيح. فيمكننا أن نقول هنا: فمثلا عندما كنت صغيرة كنت أركب الترام في البداية أو في بداية الأمر، كلاهما صحيح، طريقتين مختلفتين للإشارة إلى نفس الشيء. بعد ذلك في السطر 11 تقول آلاء: ومؤخرا منذ بضعة سنوات ظهر ما يطلق عليه بالفاست باص. وهنا تستخدم آلاء كلمة أو عبارة ما يطلق عليه للإشارة إلى مفهوم معين أو إلى مصطلح معين. ويمكنك أن تستخدم ما يطلق عليه، أو يمكنك كذلك أن تستخدم ما يسمى به، أو يمكنك أن تستخدم ما يدعى به للإشارة إلى مفهوم جديد أو إلى مصطلح معين أو إلى أداة تستخدمها. يمكنك أن تقول مثلا: هذا ما يسمى بالعملة الإلكترونية، هذا ما يدعى بالعملة الإلكترونية، هذا ما يطلق عليه العملة الإلكترونية. ما يطلق عليه، ما يسمى به، أو ما يدعى به، أيا من هذه العبارات يمكنك أن تستخدمها للإشارة إلى مفهوم معين، مصطلح معين أنت تريد أن تقدمه للسامع للمرة الأولى.
هذا ما يدعى بالرأسمالية، هذا ما يسمى بالرأسمالية، هذا ما يطلق عليه الرأسمالية، وهكذا. في السطر السابع عشر تقول آلاء: ويستخدم في الأماكن الشعبية والأزقة الضيقة جدا التي يصعب للسيارات العادية أن تتحرك داخلها. وتستخدم آلاء هنا الفعل يصعب، وتلي الفعل يصعب بحرف اللام، ويمكنك أن تستخدم حرف اللام مع الفعل يصعب، أو يمكنك كذلك أن تستخدم على مع الفعل يصعب. يصعب للسيارات العادية التنقل في هذه الشوارع، أو يصعب على السيارات العادية التنقل في هذه الشوارع. أي من هاتين الطريقتين يمكنك استخدامها، يصعب لي أو يصعب على. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 21 حيث تقول آلاء: عادة عندما نسافر من مدينة لأخرى فأمامنا عدة خيارات. وتستخدم آلاء هنا كلمة أمامنا بمعنى عندنا أو لدينا، وهذه أحد الطرق التي يمكنك أن تستخدمها للإشارة إلى أن لديك أمر ما. فيمكنك أن تقول مثلا: أمامنا عدة اقتراحات، أمامنا عدة خيارات، أي لدينا عدة خيارات أو لدينا عدة اقتراحات. أمامنا مشاكل كثيرة، أي عندنا مشاكل كثيرة، وهكذا. أمامنا مثل عندنا أو لدينا. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 24 حيث تقول آلاء: ولكنه ينقسم إلى درجات حسب الجودة، ويمكن أن نطلب فيه مشروبات ووجبات حسب الطلب. وحسب الطلب هذه العبارة تراها كثيرا في المطاعم، وهذا يعني أن الطلب سيكون مخصوص لرغبة المشتري، فتقول أو تراها كثيرا مكتوبة حسب الطلب. أحيانا تراها في العروض كذلك يقول السعر حسب الطلب، السعر حسب الطلب، أي أن السعر سيختلف بناء على الطلب، بناء على ما الحجم أو العدد الذي تريده من سلعة معينة. السعر حسب الطلب أو حسب الطلب تراها كثيرا في المطاعم وفي المحلات التي تبيع بالجملة، هذه عبارة متكررة في هذا السياق. نود الإشارة هنا سريعا إلى ما استخدمته آلاء في السطر 32، وكنا قد أشرنا من قبل إلى استخدام الفعل يتعرض، وكيف أنه تلحقه بحرف اللام. تقول آلاء في السطر 32: ولأنه يصبح بذلك أكثر عرضة لحدوث الحوادث. وكلمة عرضة مثلها مثل الفعل تعرض، فتقول عرضة للحوادث، عرضة للمخاطر، تعرض للحوادث، تعرض للمخاطر، كما كنا قد أشرنا إليه من قبل. تستخدم كلمة عرضة مثل ما تستخدم الفعل تعرض بإلحاقها بحرف اللام. وفي السطر 33 نعلق هنا سريعا على زلة من زلات اللهجة أثناء الحديث بالفصحى. كنا قد أشرنا من قبل إلى أنه أحيانا يكون هناك زلات ويتحدث الشخص بالعامية أحيانا، أو يقول كلمة بالعامية. وهنا في السطر 33 تقول آلاء: كما توجد أيضا العربيات الخاصة التابعة لبعض الشركات الخاصة. وكما تعلم الدقيق هنا إذا أردت أن تقول بالفصحى هذه الجملة فتقول السيارات الخاصة وليس العربيات الخاصة، فهذه كلمة من العامية المصرية. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 37 وتقول آلاء: يعني في حد ذاتها هي رحلة وممتعة للغاية. في حد ذاتها أي هذا الأمر يتعلق بالخبرة نفسها ولا يهم أي أمر آخر. مثلا عندما تقول الدراسة في حد ذاتها ممتعة، أي أنك
تستمتع بالدراسة ولا يهم إن كنت ستجني مال من هذه الدراسة أو إن كنت ستحصل على وظيفة من هذه الدراسة، فتقول في حد ذاتها الدراسة في حد ذاتها ممتعة، القراءة في حد ذاتها مفيدة، أي أن فقط القراءة فعل القراءة يفيدك أو يفيد عقلك إلى جانب أو بغض النظر عن عما ستحصل عليه من القراءة. فقط القراءة في حد ذاتها هي مفيدة للعقل، السفر في حد ذاته متعة، وهكذا. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق على ما قالته وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق على ما قالته آلاء بشأن المواصلات في مصر. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.